في يوم مشمس جميل في السافانا الإفريقية، كان سيمبا الشبل الصغير يلعب بسعادة بالقرب من أمه سارة. كانت سارة تراقب صغيرها بحنان وهو يطارد الفراشات الملونة ويقفز بين الأعشاب العالية. سيمبا حبيبي، لا تبتعد كثيراً. لكن سيمبا كان مشغولا جدا باللعب. رأى فراشة جميلة زرقاء وقرر أن يتبعها. ركض خلفها يقفز ويضحك حتى ابتعد كثيرا عن المكان الذي كانت فيه أمه. فجأة توقف سيمبا ونظر حوله. لم يعد يرى أمه. الأشجار والأعشاب كلها تبدو متشابهة. شعر بالخوف وبدأ قلبه يخفق بسرعة. ماما، أين أنت؟ بدأ سيمبا يمشي ببطء يبحث عن طريق العودة. ما بك يا سيمبا الصغير؟ تبدو حزيناً. لقد فقدت ماما. لا تخف يا صديقي، سأساعدك في البحث عنها. أستطيع أن أطير عالياً وأرى كل شيء من فوق. طار تيمون في السماء وبدأ يبحث، بينما استمر سيمبا في المشي تحته. وبعد قليل سمع صوتاً مألوفاً: سيمبا، سيمبا. كان صوت أمه. ركض سيمبا بسرعة نحو الصوت، وأخيراً رأى أمه تركض نحوه. ماما، ماما. يا صغيري الحبيب، كنت خائف عليك جداً. يجب أن تنتبه دائماً ولا تبتعد عني. آسف يا ماما، لن أفعل ذلك مرة أخرى. عادا معاً إلى بيتهما، وسيمبا سعيد جداً لأنه مع أمه مرة أخرى. ومنذ ذلك اليوم تعلم سيمبا درساً مهماً: أن يبقى دائماً قريباً من أمه أثناء اللعب.